السلام عليكم خوتي خواتاتي، تحية خاصة الناس ديال حد ولاد عيسى اقليم الجديدة. مرحبا بكم اخوتي، فيديو جديد من حد ولاد عيسى، الطريق اللي تدي من الحد لولاد علي والزاويه ديال سيدي غالم. شو اللي ما تيعرفهاش هاد الطريق، الحالة ديالها شو كيفاش دايرة، من المسؤول على هاد الطريق؟ حنا تناشدو الجماعة ديال الحد ولاد عيسى باش توصل الصوت ديالنا للمسؤولين كبار ويصيبوا لينا هاد الطريق. راه الحالة ديالها الطريق راه تيدوزو منها النقل المدرسي، تيدوزو منها الطوموبيلات، تدوز منها l'ambulance فيها المرضى، تيدوز منها بزاف ديال الحوايج. هاد الطريق راه كارثية، تنطالبوا باش الصوت ديالنا يوصل ويصلحوا لينا الطريق ويقوموا بالواجب ديالهم. كما حنا نهار انتخابات تنقوموا بالواجب ديالنا، تنعطيوكم الصوت ديالنا. هادشي علاش نتوما حتى نتوما الواجب ديالكم خاصكم تخدموا الاقليم ديالنا. ما بالنسبة هادشي تيتحملوا المسؤولية حتى الساكنة ديال الحد، حيت علاش مني غادي تجي الحملة الانتخابية خاص الانسان يعرف لمن يعطي الصوت ديالو. الانسان خاصو يعطي الصوت ديالو اللي غيخدم ليه بلادو وغادي يقوم بالواجب وغادي يهضر على البلاد وغيكونوا اصلاحات وغادي يزيد بينا القدام. حتى لا جربنا حظنا وما زادش بينا القدام، راه اللبسه تنشريوها بالثمن وتنبدلوها، نبدلو عاوتاني حتى نلقاو الانسان اللي غيخدم البلاد، حتى نلقاو الانسان اللي غيقوم بالواجب ديالو. ما بالنسبة كما كتشوفوا دوار ولاد علي راها لا مدرسه لا صور بني على الروضة، الى طريق مصيبة، الى ما داخل الدوار، راه بزاف ديال الحوايج اللي هما محتاجاهم الساكنة ديال حد ولاد عيسى. هادشي علاش عطيناكم الصوت ديالنا، نتمناوكم تقوموا بالواجب ديالنا. وتحياتي خاصة الناس ديال حد ولاد عيسى، وتحياتي للمسؤولين اللي في جامعه حد ولاد عيسى. انا راه بنت بلادكم وكنبغيكم، ماشي ما كنبغيكمش، واني تنطالبوا بالاصلاحات، هذا راه واجب فضلا اخوتي وليس امرا. والشعار ديالنا دائما الله الوطن الملك، ورحنا تحت رايه وحده. ما تنساوش خوتي ديروا لي متابعه ال page ديالي فيسبوك اللي دايرة فيها حياة صادقة بالعربية فضلا وليس امرا. دخلوا قناتي في اليوتيوب اللي دايرة فيها ايوب حياة بالعربية، ديروا لي abonner، دخلوا عندي التيك توك دايرة فيه حياة صادقة بالعربية. الله يجازيكم بخير، شكرا الناس اللي تيتبعوني.